حتى الكلاب راه احسن منهم، فاش كدير الخير كيردوه كاع. واش العشرة، نتمنى كلشي يكون في احسن حال. pause ما هنا البال تجبد لينا الصداع بين الشوبي والصمول. نتمنى يكون شي beef مهبول. في اللي كيلحسو بغاو كلشي. ويلي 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 على القافيه مكاينه. سمول شوف شوف، صافي اخر مرة بلا ما تحيدوا follow، اخر مرة غندير هاد القافيه. المهم ندخلوا نيشان في الموضوع ديالنا. واش غيكون شي beef بين الشوبي وسمول؟ صراحة بلا كذوب بلا كذوب بيناتنا، قسما بالله الا كنتمناو، حيت هاد جوج كان بين، حيت ما غترجع شايفين ما غترجع، اللهم نطلبوا شي beef، حيت اصلا هاد جوج قدام مع بعضياتهم، كانوا دايرين groupe، بزاف تاع الحوايج. ان شاء الله الا ناض شي beef تنوض شي حاجة ناضيه بجد. كندوي دابا مع الناس اللي ما عارفينش، اما الناس اللي عارفين صافي خلونا ندوزو هاد اللقيطه صغيره. المهم هادي هي شايفين، هادي هي فين بدا سمولكس والشوبي، اول disque ديالهم، اول كلشي، هادو كانوا كيغنيو فيها بجوج هادشي. حيت عارفيني مقود. ومع مرور الايام ولا شوبي شوبي وسمول سمول، كل واحد ولا داير ال chaîne ديالو. وشوبي لاح هاد الالبوم اللي ناضي بجهد، وحتى سمولكس لاح هاد الالبوم اللي ناضي بجهد. دابا غندويو على هادشي اللي طاري دابا، مبقيناش غنرجعو لور. ما حد pause كلاشا سموليكس وكلاشا بداكشي ديال شايفين وديال شوبي وديال هذا. جاوبوا سموليكس بهاد ال track اللي بيكا على شوبي بزاف كتر ما بيكا على pause، وجاوب شوبي بهاد story اللي لاحو في انستغرام. كلاب كينبحوا مورا ال fans، فاش كنحل كاع ما كيعطوه، وجا الكلاب راه احسن منهم، فاش كدير الخير كيردوه كاع. ما كيبقى فيا الحال شي يمكن لخباني نكون ضدو، واقف فوق بنادم كينقز باش نبان قدي قدو. بعدي فرقه بحال بروك، ضاي مني بحال drogue، مرض بيا بحال drogue، وكيتسناوني بحال. هذه هي اخر حاجة تلاحت. نتمناو pause يجاوب على سموليكس، ونتمناو الشوبي تا هو يدخل في الخط وينوض شي clash، حيت اصلا هاد جوج كانوا عشران وكانت بيناتهم شحال من حاجه. فاش غيكون شي clash غيكون شي clash اللي ناضي، وحنا بغينا غنتمسكو في اطار مزيكا وصافي، ماشي ما بغيناش شايفين ترجع، ولكن شايفين شي حاجة اللي ما عمرها غتكون. كما قال الشوبي وكما قال حتى سموليكس، حتى ال disques القدام اللي باقي ما تلاحو، فسولنا عليهم الشوبي ولا سولنا عليهم سموليكس قال لك انا ما غيتلاحوش من طرفي. المهم هادشي اللي كان في هذا الفيديو. قبل ما نسالي هذا الفيديو كنبغي نذكر واحد الساط بالجد اللي هو فكرة اللي هي هادي la chaîne ديالو، اللي هو اللي فهمتي موتيفاني باش ندير فيديوهات بزاف د الحوايج. النص ديال هاد l'énergie وديال هاد الشيء وهو بزاف تاع الحوايج ما نقدرش نوصف. المهم شكرا اخي بزاف، ونتلاقاو الخوت في فيديو اخر. باليش وطاب في حشيش، خرج لي مفرق في الدم في les analyses. ما يهمنيش بلادي، نقدر نبرم وسط البوليس وما تشدنيش. تركبت حياتي وشاط ليا vis، yeah. بشار مفليبي سكن في ال adresse IP، نتسالى مخبي وسط الناس، داير العقلي ال vitre teintée، فات ال chapitre de l'entrée، باقي مكمل في ال chantier. rappeur unique تنبان spectre، ما كاينش كاع ونخرج بالليل. بالين تشطح في البار والكيراتين دايرة تمثيل، مدير ضرب ال recette حط ال magnum، ريحة المرقاز الصفرا.